السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلشي مزيان بخير مزيان ان شاء الله تعالى. غادي نبداو بلانتروديكسيون ديال البيولوجي سيلولار. الناس الاس ان، الناس اللي ما حضروش معنا. اول حاجة خلاص هادو لي تام اللي غادي نشوفو كاملين، دونك نمشيو ديريكتومون نشوفو لانتروديكسيون ولا لي جينيراليتي. الوغ لا بيولوجي بيو في اللوغو، المهم معناها سيونس ماليناش حنا هي واحد العلم كيهتم بدراسة الحياة. Et l'étude des êtres vivants a une des caractéristiques communes à êtres vivants, c'est qu'ils sont toutes constituées par une ou plusieurs cellules. بأن les êtres vivants كيتكونوا من خلية أو بزاف نتاع الخلايا. كيف ما غادي نشوفوا أن كاينين لي اوني سيلولار وكاينين لي بلوري سيلولار. ومنين كنهضر على بلوري سيلولار كنهضر على خلية ديجا يعني يعني متطورة وما إلى ذلك. Alors, la biologie cellulaire est une science qui étudie la structure, البنية، le fonctionnement يعني الفيزيولوجي، يعني الخدمة ديال كل بنية. حيت مثلا اللي قلنا الممبران بلازميك هي بنية، شنا هي الفونكسيون، شنا هي الخدمة نتاع لا ممبران بلازميك. le comportement des divers types cellulaires animaux végétaux ou bactéries. يعني الكومبورتمون يعني كيفاش كتصرف واحد البكتيري ملي كتكون في واحد الميليو فيه مثلا واحد الكونسنتراسيون تاع لاسيد كبيره، ولا كونسنتراسيون تاع السيليس ولا شي حاجه. المهم كيفاش كتعامل مع الوسط اللي هي فيه. معليش لا تاي دي سيلول étant trop petit pour être observé. يعني لا تاي ديال الخليه صغيره باش انك ممكن تشوفها، والميكروسكوب فوقاش بان ما الى ذلك. المهم هادشي كامل يعني تقرا راسك، يعني ماشي شي حاجه مهمه بزاف. ان حتى بدا كيبان الميكروسكوب عاد بدات كتبان طاطاطي الى اخره. انا هنا اون 1839 1839 هنا ملي كيكون الرقم 18 بمعنى غادي كنزيدو رقم واحد باش نشوفو السياكل. يعني هنا 1839 يعني القرن التاسع عشر. البوتانيست كيف ما قلنا انه هو الشخص اللي كيهتم بدراسة لي بلونط وما الى ذلك، والزولوجيست هو اللي كيهتم بدراسة الحيوانات وما الى ذلك. وعاد تدخل ديك الفونيستيك يعني دراسة ولا يعني جرد الحشرات، فلوريستيك جرد النباتات وما الى ذلك. هادو بجوجهم انونساو لا تيوري سيلولار selon laquelle tous les êtres vivants, animaux et végétaux sont constitués de cellules et que la cellule est l'unité structurelle de la vie. يعني لا تيوري سيلولار كتقول بان كاع لي زيتر فيفون كيتكونوا من الخلايا، وان الخليه هي لونيتي ستركتورال دو لا في، اي انها هي البغيك ملي كنكونوا بها واحد الحياه وما الى ذلك. دونك هي البنيه الاساسيه نتاع الحياه. بالنسبه اون 1858 هاد العالم هذا كومبليتي سو كونسيبت، وهو جاب يعني قال بان ضروري واحد الخليه جديده كتجي من خليه بري اكزيستونس. يعني الوغ مي مستحيل لقاو شي خليه ما جاتش من خليه قبل منها، بمعنى كل حاجه كتجي بشي حاجه ديجا كانت قبل منها. الوغ لو برانسيب دو لا تيوري سيلولار يعني الاساس ولا المبدا نتاع هاد التيوري سيلولار النظريه الخلويه والى ذلك. Donc la théorie cellulaire est basée sur trois principes. La théorie cellulaire est basée على ثلاثة ديال المبادئ. Tous les êtres vivants sont constitués de cellules. جميع كائنات الحياة كيتكونوا من خلايا. La cellule est l'unité fondamentale يعني أساسية de tous les organismes vivants. الخلية هي أساس، هي البنية الأساسية للخلايا جميع، وعلى حسب عاوتاني كل خلية شنو الوظيفة ديالها. يعني إلا كنا غنهضروا على
يعني سيلول مثلا هيباتيك راه يكونوا يعني دي زورغان كبار، دي زورغانيت بيان ديفلوبي ما الى ذلك، والبنيه ديالها مختلفه. عاوتاني السيلول ديال نورون كيكونوا عندها لي دوندريت انسي دو سويت. عاوتاني سيلول ديال لانتيستان، سيلول مهم كل خلية عندها شكل معين ديالها، مثلا سبرماتوزويد ما عليناش. On classant les êtres vivants selon les critères structure et nombre، يعني الشكل et le nombre de cellules qui le composent on distingue d'après la structure. La structure شنو فيها جوج الحوايج، لي بروكاريوت لي زوكاريوت. برو كتعني بريميتيف بدائية يعني قديمة، كاريون كتعني نوايو يعني نواة قديمة ولا بدائية، كي بوسيدون اون ستركتور تري سامبل يعني عندهم واحد لا ستركتور سامبل بزاف. لي زوكاريوت عندهم نواة فغي يعني او او فغي، بحال حتى فين غتكونوا كتهضروا على لي بكتيري غتلقاو لو بكتيري لي زاركيوبكتيري او بكتيري. دونك حتى هنا عندنا اوكاريوت، كاريون كتعني النواة، دونك او كتعني فغي يعني نواة حقيقية. واصلا الفرق ما بين بروكاريوت و اوكاريوت عندنا لي زو بروكاريوت ما كيكون ماتيريال جينيتيك تيكون ديسبيرسي ولا ديفيزي في السيتوبلازم، يعني غير مشرشم في السيتوبلازم. اما بالنسبه لاوكاريوت فديفلوبا ولا عندهم واحد نويو، واحد الجدار على النواة يعني، وعندهم نواة فيها الماتيريال جينيتيك دونك محمي. دو لا ستركتور سيلولير اي بلي كومبلكس، alors que les eucaryotes عندهم لا ستركتور سيلولير يعني داخل الخليه تري كومبلكس، وبانوا لاباريسيون ديال بزاف ديال الحوايج حنا غنشوفوهم. دابخي لو نومبر دي سيلول، حتى العدد ديال الخليه تا هو كيلعب دور كبير. بمعنى لي بروكاريوت سون جينيرالمون انيسيلولير، يعني بلا ما غادي نشوفو هنايا لي بروكاريوت يعني ديجا لي بروكاريوت معروفين انهم انيسيلولير، alors que chez les eucaryotes on distingue. لي بروكاريوت قلنا انيسيلولير ما غنهضروش عليهم صافي، غنمشيو نشوفو لي زوكاريوت وغادي نشوفو شنو فيهم اون ديستانغ، غنميزو اون ديستانغ هي كنميزو. دونك شنو كنميزو؟ كاينين لي انيسيلولير وكاين لي بليغيسيلولير. لي انيسيلولير زعما اوني وحده سيلول ديال زعما وحيده الخليه، او بروتيست كيتسماو. لي بروتيست هما راه انيسيلولير و اوكاريوت يعني نواه حقيقيه كي كومبرونو لي بروتوزوير، فيهم لي بروتوزوير. بروتوزوير ملي كنكون كنهضر على البروتوزوير يعني راه زوير، بروتو هي بروميير، زوير هو حيوان يعني حيوانات الأولية، افينيتي انيمال يعني حيواني بحال الاميبا. اي لو بروتوفيت فيما تسمى بروتو بعدا بريميتيف ولا بروميير بريميتيف، فيت كتعني نبتة، لي طالوفيت لي كروموفيت هادو كاملين فيت تعني نبتة، افينيتي فيجيتال. اي لي بروتيست اي لي بروتيست فونجي، فونجي فورم فونجي كتسمى فونجيك ولا فونجي فورم كتعني، ولا بروتوميسيت ولا ميسيت كتسمى كتفهم بان راه شامبينيون افينيتي افيك لي شامبينيون. صافي تفهمنا. دونك لي بروتيست انيسيلولار غتلقى فيهم بروتوزوير، بروتوفيت و لي بروتيست فونجي فورم بروتوميسيت. وبالنسبه لي بلوريسيلولار اوكي لا بارتي يعني ميتازوير. بالنسبه لي بلوريسيلولار، بلوري هي بزاف، سيلولار هو بزاف د الخلايا، فيها لي بارتيان دو ميتازوير. هادو كاملين حنا كنهضروا على لي اوكاريوت. اما البروكاريوت راه قلنا اونيسيلولار يعني ما ناقشناهمش. كونك بلوريسيلولار في ميتازوير، ميتا كتعني بزاف، زوير يعني فيهم بزاف ديال عندهم بزاف ديال الخلايا. دونك وكاين لي ميتافيت، فيت قلنا نبته، ميتا بلوزيور ديال الخلايا، بلوزيور سيلول فيت فيجيتو. اي لي شامبينيون بلوريسيلولار فوالا. وديجا راه لي شامبينيون معروفين كيف قلنا انهم هما ايتيروتروف يعني ما عندهمش الكلوروفيل باش يديروا لا فوتوسينتيز، وقلنا لا عندهم دي بيغمون كلوروفينيا. الوغ كو الا كانوا يعني بحال مثلا كانت نبته مثلا بحال مثلا هنا لي بروتوفيت، لي بروتوفيت تلقى عندهم لي بيغمون
كلوروفيليا. مشينا عاوتاني قلبنا على لي بروكاريوت ولا انسي دو سويت، ولقينا مثلا لي سيانوباكتيريين عندهم دي بيغمو كلوروفيليا. فهمتي؟ بالنسبه لهادو غتلقى عندهم لي ميتافيت تلقى عندهم كلوروبلاست، يعني راه اوكاريوت، يعني راه لاباريسيون ديال كلوروبلاست. نمشيو نشوفو هذاك المشكل اللي الناس بزاف تتناقشوا، لا جينيراسيون سبونتاني. قالك توت لي سيلول. البرانسيب الثالث شنو قلنا؟ البرانسيب trois principes alors tous les êtres vivants sont constitués de cellules. البرانسيب الثاني هو toutes les cellules proviennent d'une cellule préexistante. alors ما يمكنش تلقى شي حاجه جات من الصدفه، كل شيء بيد الخالق الرحمن الكريم. يعني العظمة الله تعالى هي اللي خلقت من كل شيء زوجين. وبسير جلس بقى تسنى مع راسك حتى شي حاجة لا شيء تخلق لك شي قرد ولا شي ضبع ولا ما نعرف شنو. إذا ما كنتيش كتآمن بأن الله تعالى خلق من كل حاجة زوجين، يعني الله تعالى خلق من كل حاجة زوجين كيف قلنا. المهم حنا نشوفو هاد لاجين شنو هاد لي toutes les cellules proviennent d'une cellule préexistante. Ça veut dire que la génération spontanée n'existe pas. كيفاش غادي نديرو لها؟ دونك بلا ما نقرا هادشي هذا باش ما نعطلوش الوقت، الوغ نشرح ليكسبيريونس ديال ميسيو باستور اللي عطى بزاف الميكروبيولوجي. المهم ماليناش، عندنا هاد الفلاكو هذا سوليسيون نيتروتيب، ماليناش عندنا جوج ديال الحويجات. ديجا هنا لوط تيموان، يعني شي حاجه اللي تيموان ما درنا فيها حتى شي حاجه. الوغ حنا شدينا بدينا كنغيشوفيو هنا ميكرو اورغانيزم دولار، ماليناش هنا واش. المهم هنا ما بان حتى شي حاجه، ما ليكيد لامبيد ما فيه حتى شي حاجه، ما كاين حتى شي اورغانيزم ينسي دو سويت. تفهمنا؟ الوغ هنا شنو وقع ليا؟ يعني هنا لي ميكرو اورغانيزم يكونوا عالقين هنا، ما يدخلوش للداخل، يعني يدخلوا يلقاو فين يتكاثروا. الوغ هنا حيدنا داك الراس كامل، حيدنا لي ميكرو اورغانيزم دخلوا وبقاو كيتكاثروا. الوغ كو مثلا سدينا هذا وبقينا جالسين، واش غادي تجي شي حاجه غادي تدخل داخل؟ مستحيل، ما يمكنش. دونك la génération spontanée, c'est l'idée que les êtres vivants proviendraient de la matière inerte. زي بمعنى نو فيفون، يعني تجي من شي حاجه اللي ما يمكنش تكون، يعني بحال مثلا هنا شنو عندي؟ هنا عندي غير سيليسيون نيتريتيف. واش سيليسيون نيتريتيف غادي يعطينا مثلا غير مثلا جيلوز غيتحول ليا مثلا البكتيري ولا شي حاجه كديبلاصا؟ ما يمكنش. C'est l'idée est devenue une théorie qui a été acceptée pendant plusieurs siècles. بزاف الناس قبلوا هاد الفكرة هادي، ولكن يعني بزاف القرون قبلوا هاد الفكرة هادي. mais il fallut attendre المهم siècle pour cette théorie notamment par Louis Pasteur. المهم لويس باستور ملي جا غادي يحاول اكسبيريمونتي هاد ليدي هادي. Parmi ces expériences figure هادي اللي كيهضروا عليها. 1. Pasteur a fait bouillir des solutions nitritives placées dans le flacon dite clos. حاول يسخن هاد الشي هذا، دارو من تحت العافية. Après refroidissement de la solution reste l'imbibé dans le flacon laissé intact. يعني هذا لا بعدو، يعني ما خلاش لي زورغانيزم يدخلوا ليه، يعني ليسي انتاكت. لو تيموان تسمى بالتيموان، يعني ما تقاش. يعني باش دائما خصو يكون التيموان الشاهد في اي اكسبيريونس، باش ما يتغيروش مثلا ما تغيرش شي حاجه. دائما الشاهد كنديروه باش نديروه للتيموان ديالنا، يعني هو التيموان باش بحال مثلا بغيت نكسبيريمونطي مثلا قلنا ودي هاد اللحم هذا راه كيخناز، غادي نشد هذاك الطرف منه غادي نحطو في بلاصه بوحدو ونشوف واش بصح تيخناز، وعاود من بعد الاخر اكسبيريمونطي نشوف
مثلا واش درجة الحرارة اللي كتخليكي خناز ولا البرودة ولا الشمس ولا واحد كيبقى انتاكت يعني مبعدينو على داكشي. معنيناش. Ça signifie que il n'y a pas d'apparition de micro-organismes à partir de la matière. يعني زعما من هاد السوليسيون نيتريتيف كنا كنتظروا بان لي ميكرو اورغانيزم غادي يبانوا، ولا ما بانوش، يعني ما كاين حتى شي حاجه خرجت من هنايا. السوليسيون راه صافي. دونك دو لوت دو باستور ا بريزي لو كلو دو فلاكون، يعني قطع هذا. Le liquide est devenu trouble car il a été infecté par des micro-organismes. يعني دخلوا له les micro-organismes. Ici micro-organismes provenant de l'air. يعني حنا كنعرفوا بأن les micro-organismes راه كاينين في l'air في l'eau في أي بارتو. وديجا كنا درنا حنا اون اس درنا لي تي بي تاع الميكرو-organismes وفي كيتواجدوا وما الى ذلك. الوغ ملي شدينا غير د l'air شدينا ودرناه في لي بوات دو بيتري افيك جيلوس، دزت واحد جوج سيمانات من بعد لقينا واحد لي كولوني ديال لي بكتيري كيبانو. الوغ راه كاين يدوزتي غير يديك في الهواء راه كاين بزاف د لي بكتيري. دونك provenant de l'air n'ont pas contaminé la solution de l'hôte 1 car ils ont été emprisonnés au niveau de le corps inférieur du col. يعني النوب الاولى علاش ما دخلوش لي بكتيري لحقاش تحبسوا هنا في هاد البلاصه هادي ما قدروش يدخلوا. الوغ علاه باش هذا بقى انتاكت بعيد عليه. اما هنا منين حلينا راه دخل داكشي كامل. ولا ممكن تسد حتى هادي، دير لهم واحد شويه د الاكسجين وتسد هادي وانت مزيان. معليناش. Pasteur a montré ainsi que la génération spontanée n'existe pas, c'est-à-dire que la vie ne peut pas naître de la matière inerte. Les êtres vivants proviennent nécessairement à partir d'autres êtres vivants alors que ضروري تكون واحد السيلول مير باش تعطيك دي سيلول في. يعني هادي بكل بساطة لو كان ان لي سميتو لي زيتر فيفون غادي يجيو من المادة عديمة لا حية، فهاد السوليسيون نيتريتيف يعني هاد السائل الغذائي غادي يقدر يعطيني بكتيريات وكذا ويكون لي. ولكن الدليل هو ان لو كان غيعطيني كون عطاني هنا. دونك هذا ما عطانيش، وهنا منين قطعت سميتو ودخلوا لي بكتيري عاد بان لي بان راه لو ليكيد راه بدا تيتخلوط. L'expérience de Louis Pasteur في القرن التاسع عشر montre que la génération spontanée n'existe pas. 19e siècle. Voilà, toutes les cellules proviennent des cellules mères. يعني أي خلية كتجي من خلية قبل منها. La cellule mère se divise en deux cellules filles qui lui sont identiques. يعني كيكونوا identiques عليها لحقاش هنا كاينة واحد لا ريبليكاسيون د لا دي ان. الوغ كو حنا تنعرفو لا ريبليكاسيون د لا دي ان يعني مضاعفة لا دي ان كتكون سيمي كونسيرفاتيف. لي بغان بارونتال تيبقاو في الجناب وكيجيو لي بغان نوفو وكيتانستالاو و انسي دو سويت. و اشاك فوا تيكون هذيك لا ريبليكاسيون كتكون فيديل بوغ اسيغي لو فري ولا لا فري بيرينيتي دي زيسبيس باش كيبقى داك البقاء ديال لي زيسبيس. فوالا دونك كتعطينا دي سيلول ايدونتيك. Cette division cellulaire est appelée bipiration, bipartition et aussi séparité chez les prokaryotes. بالنسبة لي بروكاريوت كيكونوش موان ديفلوبين، يعني مكيكونوش مديفلوبين باش يحتاجوا شي ديفيزيون مختلفة، كيحتاجوا غير بيبارتيسيون سي سيباريتي انقسامات عادية. ما با ملي كنهضروا على لي زوكاريوت راه هما راهم تبارك الله بيان ديفلوبي، عندهم لي زورغانيزم مختلفين، عندهم بزاف كلشي مديفلوبي. لا سبيسياليزاسيون جات. المهم باش كيبغيو كيديفيزاو بالميتوز الانقسام الغير مباشر. وخلاص الميوز كنستعملوها فقط في حالة وحدة، هو في التزاوج ولا انتاج الامشاج. يعني التزاوج ولا الامشاج راه نفس الحاجة، لا reproduction. Les êtres vivants pluricellulaires proviennent généralement d'une cellule. قالك les êtres vivants pluricellulaires proviennent également d'une seule cellule. يعني pluricellulaire ديجا كيكونوا seule cellule، بمعنى ان كيكون المراه كتعطي لي سبيرماتو، المراه كتعطي لوفيول والراجل كيعطي سبيرماتوزويد. هادو كاملين كيتجمعوا تجمعهم واحد ديجا قبل ما يتكون هذوك الامشاج الانثويه كتكون قبل منهم الميوز.
هي اللي عطاتني دوك الامشاج الانثويه، وكذلك الذكريه كتعطيني الميوز. ديجا كنت شرحت هاد القضيه هادي ديال الميوز، من بعد غنشوف ان شاء الله فيديو بوحدو باش نشرح الميوز. الميوز كتكون عندك دوزان وكتردهم لك ربعة ان. وحتى بالنسبة للذكرية يكون عندك دوزان وكتردهم ان. بمعنى الراجل غادي فيكوندي بان والمرأة غادي فيكوندي، يعني غتعطي ان ديالها ان مع ان د المرأة مع ان د الراجل كتعطيك دوزان. وهاد دوزان كتعطيك واحد السيلول فيكوندي اللي كنسميوها زيغوت. سي لا سيلول اوف au zygote issu de la fécondation. يعني جات issu هي جات de la fécondation d'un gamète femelle par un gamète mâle. يعني la fécondation ديال المشيج الأنثوي مع المشيج الذكري باش تعطينا الزيغوت. الزيغوت هي البيضة الملقحة. Le zygote se divise pendant le développement embryonnaire pour aboutir à la formation de plusieurs types de cellules différents. قال لك اسيدي هاد لو زيغوت تتبدا تنقسم. علاش؟ قال لك بان حتى البلوروسيل جا من خليه وحده، دونك هادي قال لك هاد لو زيغوت تتبدا تنقسم اثناء الفتره الجنينيه، ديفلوبمون يعني التطور الجنيني، بوغ ابوتير على فورماسيون دو بلوزيور تيب دو سيلول ديفيرون، باش تعطيك بزاف ديال الخلايا مختلفه. يعني الخليه الدماغيه، الخليه مثلا الكبديه، الخليه من المعدة، وخلية كذا وخلية تطاطط إلى آخره، يعني خلايا مختلفين ديفيرونسي. Cette différenciation permet la formation du tissu ou la formation des tissus كتعطينا الفورماسيون ديال les organes différents qui constituent les êtres pluricellulaires. Troisième théorie, le principe de la théorie cellulaire, c'est la cellule la plus petite unité de la vie. الوغ الخلية هي أصغر حاجة في الحياة. قال لك la cellule est la plus petite structure capable de manifester les caractéristiques universelles comme toute vie à toute vie sur Terre. Parmi ces caractéristiques يعني المميزات ديالها، les êtres vivants ont la capacité d'échange de la matière avec son environnement. يعني الخلية كتبدل المواد مع الوسط الخارجي ديالها، دو لا ميتابوليزم اي دو لا ميتابوليزم يعني الميتابوليزم هو الهضم، بور كونتر اي مانتونير يعني باش كتكبر وباش دير لا يعني بور مانتونير مثلا لو بي اش. مثلا كتخرج مثلا كان عندها لاسيديتي بزاف زايده كتحاول تخرج بي اش ديالها. المهم باش كنتكونترولي دائما مثلا كان خصها شي انيمو مثلا جليكوز دخلو، كيخص لي ديشي كتخرجو والى ذلك. الحمد لله. Il y a également la capacité de se reproduire, donnant des descendants appartenant à la même espèce grâce à un phénomène d'hérédité. يعني دايما الوراثة، الهيريديتي هي الوراثة، وكيف ما قلنا لا ريبليكاسيون، لا ريبليكاسيون كتكون فيديل وكتعطيك نفس الكروموزوم بالضبط ايدونتيك. دابا نشرح حتى لا ميتوز في هاد المسألة هادي. Chez un être pluricellulaire, les cellules sont spécialisées. Pluricellulaire بالنسبة للبلوريسيل تيكون الخلايا سبيسياليز دون فونكسيونمون ديتيرميني، يعني كيكون عندهم وظيفة معينة. بحال مثلا الخلية ديال مثلا خلايا ديال مثلا لي فرون مثلا بالنسبة لي سيلول نتاع لي غان هما ديجا شارجي باش اننا نديرو فلتراسيون ديال لو سون، الوغ كو لو سون يعني غادي يكونوا ادابتين على هذاك سميتو، يعني باش يفلتريو لو سون. مثلا لي نيورون انهم يديروا يعني انتقال مثلا الرسالة العصبية، مثلا كل مثلا نيورون يجي سميتو باش ينقل لي مثلا لاسيتيكولين الموليكول اللي غتجي تقول طا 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 راه كاين واحد الحاجة ولا سميتو. دابا نشوفو كل حاجة، كنبغيش نديطايي عفاكم. اها فين بقيت؟ spéciale fonction déterminée mais elle possède les mêmes caractéristiques universelles. اها ainsi toutes يعني عندهم نفس الوظائف العامية، انهم كيحميو الخلية وما الى ذلك. ainsi toute cellule est entourée par une membrane plasmique qui lui permet de maintenir son intégrité.
الدور هنا دار كل خليه عندها الممبران بلازميك، لحقاش الممبران بلازميك هو اللي مكيخليش الفوضى تكون، فهمتي؟ يعني مثلا تخرج واحد الموليكيول فوقاش ما بغات وتدخل فوقاش ما بغات، لا لا اسمح لي، الانسان الممبران بلازميك تيخليها تأدب هاد الخليه باش الا بغات تخرج شي حاجه تخرج، ولا بغات تدخل شي حاجه تدخل عليه اترافير هو، يعني كيكون واحد لي بيكوش ليبيديك وما الى ذلك اللي كيمنعوا بزاف ديال الحوايج. حتى بالنسبه للماء، راه الماء مثلا راه كيدوز من سميتو من الممبران بلازميك عادي، ولكن الى كاينين واحد لي كونستيتيون تيكونوا في الممبران بلازميك كيتسموا لي زيكوا بورين. هادوك ايكوان كتعني لو، بورين كتعني بور، يعني دي بور سبيسيفيك بور لو. يعني كل حاجه وعندها الوظيفه ديالها كي لوي بيرمي انتيغريتي، يعني ما يمكنش الترداق وسميتو دائما محافظ عليها. المهم اي دابور سيليكتيف دو لا ماتيير اي سون انفيرونمون، يعني سيليكتيف يعني يدخل هاد الماده وما يدخلش الاخرى، وي مثلا يريجوتي هاد الماده وما يريجوتيش واحد اخر، يعني سيليكتيف كيعرف شنو ياخد شنو ما ياخدش. لا cellule transforme ces matières. La cellule transforme cette matière, a également la capacité de se reproduire. Attends, donc la cellule transforme cette matière, ainsi toute première on la métallimise pour en tirer à la fois les éléments constitutifs de base d'énergie nécessaires aux organismes développés et rejeter les matériaux restants comme des chaînes. المهم معليش ان الخلية تاخد داكشي اللي بغات وكترجوتي داكشي اللي ما عندها ما دير به. La cellule a également la capacité de se reproduire. Pendant la reproduction, la cellule se transforme en deux cellules filles. En cellules filles. المهم معليناش، حنايا عندنا دي لي بسودوبود ديجا تشبه هادشي هذا بالديكور ديال الفاغوسيتوز منين بالنسبة ليمينيتي معليناش. بالنسبة لهادو بسودوبود ممبران بلازميك سيتوبلازم ليزوزوم، قلنا بأن سيتوبلازم هو هذاك لو ليكيد زائد لي زورغانيت، وقلنا السيتوزول هو لو ليكيد فقط. معليناش هذا لي زاليمون باش يدخلوا لهاد الخلية هادي شنو غيستعملوا؟ باش نجيبها كاملة فوالا، يستعملوا لا فينومين اوندوسيتوز. اوندو كتعني الانتيريور، سيتوز يعني غتدخل داكشي، يعني غتستعملوا الفينومين اوندوسيتوز غتدخلها حتى للفاكيول ديجيستيف. معليناش لي زونزيم، هذا لي زونزيم ديجا معروف، لي زونزيم كيخص فيه لي زونزيم دو ديغراداسيون، لي زونزيم يعطيها لي زونزيم شنو غيوقع ديجيستيون، الحوايج اللي غتستافد منهم الخلية هما غادي يخرجوا، غادي تاخد منهم وتبقى غادي يخرج هادشي هذا كامل. الوغ فهمنا دونك لي زونزيم يعطيها لي زونزيم كابابل باش يديرو ديجيستيون ديال هاد لي زاليمون هادو، من بعد بلي غادي سميتو غادي تلوحهم بار فينومين اكزوسيتوز، يعني يخرجوا على برا. وبالنسبه للانسان، الانسان فرا عنده الفم باش كياكل، وعنده لوزوفاج ملي كدوز الماكله وكتمشي للمعده، ليستوما بروكسيمال ديستال حيت المعده فيها جوج اجزاء، وكتمشي لانتيستان غير لابسوربسيون. من بعد ملي كتمشي لابسوربسيون من بعد ديك هذيك الماكله ديجا كدوز، حيت لانتيستان غير فيه جوج نتاع لي تيب نتاع لي سيلول. كاين بيكال للجهه ديال الانتيستان في لا لوميير ديال الانتيستان غريب يعني المعده الدقيق، والجهه اللي من لهيه ديال البارتي بازال فين كاين الدم، يعني الماكله كدوز من الانتيستان غريب كتمشي ديريكت، يعني لا لوميير ديال الانتيستان غريب كتمشي ديريكت للدم، من بعد كتمشي للقلب، من بعد القلب كيديها للخلايا كيستافدوا منها، ومن بعد ملي كيستافدوا منها الخلايا كيعطيو الدم داك سي او 2 وداك لي ديشي ميتابوليك، وكيخرجهم جسم الانسان باغ لانوس انسي دو سويت. الوغ غادي ما عندهاش لانوس انسي دو سويت، دونك كتخرجها باغ فينومين دو اكزوسيتوز. تفهمنا؟ وهنا لا ديفيزيون سيلولير، فوالا اون سيلول في ايدونتيك، دو سيلول في ايدونتيك بالنسبه للاميبا. L'organisation de la cellule. Donc la cellule
et microscopiquement à la microscope électronique a permis de montrer l'existence de deux types fondamentaux de l'organisme cellulaire. Grâce à الميكروسكوب الكترونيك اللي كيبين بزاف قدرنا نعرفوا جوج نتاع لي تيب ديال سميتو كاين لي بروكاريوت لي سيلول وكاين لي اوكاريوت ils possédent une membrane plasmique qui délimitée de cytoplasme dans lequel il y a information génétique يعني كاين دائما هو اللي كيحمل ليا انفورماسيون جينيتيك وكيمنتيا الانتيغريتي نتاع لا سيلول مي ان كومبورت ديفيرون اسونسيال يعني كل وحده كيفاش كتعامل بالنسبه لي بروكاريوت لو بروكاريوت عندنا بروكسون ديفيزيون اون دو جروب كاين لي زاركيوباكتيري شنو اركيو كتعني شي حاجه قديمه صافي الاو بكتيري كتعني لي بكتيري يعني شي اركي شي حاجه قديمه بكتيريا يعني وهذه او بكتيري les archéobactéries معروفين مالهم sont souvent extrémophiles يعني ديجا هما ادابتين يعني كيكونوا ادابتين على طمبيراتور كبيره يا انسي دو سويت يعني هما تيكونوا قاصحين كيقدروا ريزيستيو في طمبيراتور كبيره كي بوفون فيفر دو الميليو اكستريمون ساني كيكون ديجا في البي اش كبير يعني بازيك بزاف وانسي دو سويت ولا حامضي بزاف المهم طمبيراتور تيرموفيل يعني كيعيشوا في طمبيراتور كبيره لي زوباكتير سون نومبرو لي زوباكتيري هما اللي فيهم بزاف كاع ils comprennent les bactéries et les cyanobactéries فوالا الغ بلو لي سيانو عندك سيانو كتعني واقيلا زرقوي كتعني سيانو كتعني زرق بكتيريا هما اللي زرق بلو لي بروكاريوت سون لي سيلول دو بوتيت تاي صفر فاصلة جوج حتى 10 ميكرو متر يعني 10 à la puissance moins 6 consistant en un seul compartiment entouré par membrane plasmique حنا مازالين في البروكاريوت يعني سميتو الحجم ديالهم membrane plasmique il ne possède pas d'un organite bien défini ما عندهمش واحد دي زورغانيت بيان ديفيني لو زورغانيت لي زورغانيت بحال مثلا ميتوكوندريا سي ان اورغانيت صغير اللي كيكون داك الشويه اللي داخل الخليه bien défini tel que mitochondrie يلا دونك il ne possède pas des organismes bien définis tel que ما عندهاش مثلا ما عندهاش لي بروكاريوت ما عندهاش ميتوكوندري راه هو الاورغانيت انرجيتيك اللي فيه الماتريس فيه الممبران انتر فيه الممبران اكسترن وفي الميتوكوندري فين كاين الماتريس ديجا غتكونوا شفتوا في البكالوريا الجليكوليز اي ديغراداسيون يعني الهدم نتاع الجليكوز في الجبيله الشفافه وشفتوا لاسيتيل كوا فين كيدمر السيكل دو كريبس انسي دو سويت دونك راه في الميتوكوندري فين كان السيكل دو كريبس انسي دو سويت ياك و فوسفوريلاسيون اوكسيداتيف انسي دو سويت الوغ كو لي بروكاريوت ما عندهمش ميتوكوندري كلوروبلاست هو داك الاورغانيت اللي اللي فيه لي بارتي اللي كيشدوا لا ليميير وكيستعملوا هذاك اللي سميتو لي مينيرو ايلو باش يكونوا لنا المواد العضويه لي كلوروبلاست راه سميتو ديجا راه قريتو في السيزيام هنايا ريتيكونو موندوبلازميك الى باغي دو كولجي لي زوزيم يعني هاد لي بروكيت ما عندهاش هاد لي زورغانيت صافي بالنسبه دونك شنو عندها البكتيريا شنو عندها باغوا بكتيريا وهاد الباغوا بكتيريا تيكون فيه بارفوا حيت مثلا كاين دو تيب نتاع لي بكتيريا غرام بوزيتيف وغرام نيجاتيف غرام بوزيتيف تيكون فيهم هذيك الباغوا فيه بيبتيدوغليكان تيكون ايباس يعني كيكون غليظ وكبير بيبتيدوغليكان واحد البنيه معينه باغوا بكتيريا وعاد الممبران بلاسميك هذا اللي بالاحمر وعاد السيتوبلازم وعاد الريبوزوم اللي كيدير التراديكسيون وعاد النيكليويد لحقاش حيت الجينوم بكتيريا كيسميوه النيكليويد صافي كيتسمى النيكليويد واخا دونك فين بقيت انا دونك لي بوسيد اورغانيز قلنا بالنسبه للوغ سيتوبلازم كونتين دي ريبوزوم هاد الريبوزوم هادو كيدايرين 70 دي اس هاد الريبوزوم من نوع 70 دي اس بلي بوتي كو سو دو اوكاريوت شنو عندهم اوكاريوت عندهم 80 اس 80 اس هادو عندهم 60 دي اس عقلو à la place de noyau et non un seul chromosome appelé nucléoïde forme d'une double hélice à l'ADN circulaire يعني كيتكون من ADN circulaire عندهم ADN circulaire ياك وكاين ان سول كروموزوم سيبغي واحد وهو
وهاد الصبغة كي داير دائري وكيتسمى نيكلويد صافي. دونك لو نيكلويد إلي كونتاكت ديريكت افيك السيتوبلازم. نيكلويد اون كونتاكت افيك السيتوبلازم، حيت ما كانش واحد الغشاء خارجي هنايا، غشاء اللي غادي، غشاء نووي ديال النواة اللي غادي يحمي، يعني ما عندهمش نواة حقيقية باش كيتسمى بروكاريوت. دونك il n'y a ni membrane nucléaire ni nucléole. نشوف pardon. Nucléoïde et le contact direct avec le cytoplasme. Il n'y a ni membrane nucléaire ni nucléole. نيكليول راه ديجا عارفين شنو هو نيكليول، حيت كاين فرق ما بين النيكليويد هو الماتيريال جينيتيك بكتيريا، والنيكليول هو كيكون عند لي زوكاريوت كيعاون على ديفيزيون سي دو سويت، حنا نشوفوهم من بعد. Les cellules prokaryotes sont généralement entourées d'une paroi cellulaire. قالك لي سيلول بروكاريوت بحال لي بكتيري مثلا كيكونوا دايرين بواحد الباروا نيكليير، باروا سيلولير بلوتو، كيتسمى باروا جدار. et non pas de cytosquelette élaboré، يعني ما عندهمش واحد الهيكل ديتايي مزيان. leur division se fait par une bipartition aussi séparée، يعني انقسامات عادية جدا، شيما ديال البكتيريا. فوالا. ولا وصلت فيه الصوت 3 دقائق نحبس دابا. certains prokaryotes ont un plusieurs flagelles. كاين شي prokaryotes اللي عندهم بزاف د الفلاجيل qui leur permettent de se déplacer. كاين لي prokaryotes اللي عندهم دي فلاجيل كيديبلاساو، mais leur structure est différente de celle des flagelles des eucaryotes. كاين شي prokaryotes عندهم فلاجيل باش كيديبلاساو، ولكن مختلفين على لي فلاجيل نتاع لي eucaryotes. d'autres bactéries contiennent également des pili. كاين زغيبات كاين شي بروكيت عندهم شي زغيبات بحال الشعيرات كيخليهم يديبلاسيو كي سون سوفون امبليكين دون لا اديرونس على سيرفاس دوطر سيلول. يعني هادوك لي بيلي هما كيعاونوهم باش انهم يتحدوا، يعني يتلاصقوا مع الخلايا الاخرين، اديرونس يعني اتحاد ولا اتصال. لي بروكاريوت لي بلي كومبلكس سون يعني اطور وحدين في لي بروكاريوت هما لي سيانوباكتيريين. ils sont autotrophes، يعني هما ذاتية التغذية، يعني كيكون تيصاوبوا المواد العضوية بحال لي بلونط grâce à leur grâce un phénomène de photosynthèse. photosynthèse هي التركيب الضوئي، فوتو كتعني الضوء، سانتيز التركيب، يعني التركيب الضوئي. كلوروبلاست دي سيلول، شنو قلنا؟ au phénomène autotrophe grâce au phénomène de photosynthèse chloroplaste des cellules végétales eucaryotes. مثلا هما عندهم لي بيغمون كلوروفينيا، بالنسبه لي فيجيتو. دابا هاد قالك هاد لي عندهم غير ممبران كي داير هاد الممبران هذا ممبران انترا سيتوبلازميك بيغمون. هاد الممبران انترا سيتوبلازميك هو هذا اللي سميتو فين كاينين لي بيغمون كلوروفينيا. هاد الممبران هذا كيشبه التيلاكويد، يعني سي ممبران راسsemble beaucoup aux membranes thylakoïdes des chloroplasts des végétaux eucaryotes. انا راه نقصت شي سطوره، المهم راني شرحت المهم شنو خصنا نقولوا. المهم عندهم واحد الممبران انتراسيتوبلازميك، هاد الممبران هذا كيشبه الممبران تيلاكويديا. ديجا التيلاكويد هو داير بحال، الا شفتو الكلوروبلاست داير بحال شي فران وسط منو شي خبيزات، خبزه فوق خبزه، هاديك الخبيزات هم بحال التيلاكويد. الممبران ديالنا هو فين كتوقع ديك لا فينومين صافي. المهم حتى شفنا شي فيستيلو فيجيتال نشرح لكم هنايا. بالنسبه لي زوكاريوت دونك غادي جو ماريتي سي ان شاء الله، وغادي نكمل لي زوكاريوت ان شاء الله. المهم تنشوف رد الفعل ديالكم على الفيديو مع أسامة ظفير بإذن الله. اللهم يسر.